الدخلة ديال الغابة اشكال زوين ومختصره من الهيه. عاد هو ساعتين وزيادة. دا واحد البوابة هنايا شكل كتدخل منها كتخرج في وسط الغاب. لا اله الا الله. دخلنا وسط الغابة دابا عاوتاني، طريق في وسط الغابة عرفتي مع الضليله. علاه البرودة كتصاد، والله الا البرودة بالله. الجو ديال الطبيعة خايب زوين، الغابة نعم السي. لكن اخي ملي كتوصل هنا كاين الخطر عاوتاني، خاصك تحضي مزيان مع الشان باش تدخل عاوتاني في غابه اخرى. شفتوها هاي كيترينيو فيها الدراري، هادي كنجي نتريني فيها شي خطرات حتى انا. لا بالله.